فرحانين فرحه ما بعدها فرحه. حلو العيد واحد. يا يابا. ايه. الوطن ماكو اغلى من الوطن. أنا الآن على جسر الأئمة، ومن النوادر جسر الأئمة يكون مفتوح خلال أيام العيد. مفتوح اليوم ليش؟ لأن العيد واحد بين الأعظمية والكاظمية، والناس الآن رايحين من الأعظمية حتى يصلون بالكاظمية، ومن الكاظمية حتى يصلون بالأعظمية، لأن عيدنا هذا العام عيد واحد. وكل عام وانتم بألف خير. ان شاء الله ما يفرقنا، احنا دم واحد وعراق واحد وبلد واحد، ودجله ضفتيه تربط القلوب ان شاء الله. احنا نقول الله اكبر ونلبي، تسوى الدنيا ما بيها. كل عام وانتم بألف خير وصحة وعافية. علينا وعليكم، على امتنا، والعراق ما يستاهل اي شيء، ان شاء الله نتوحد وايد وحده. جسر الائمة اسم على مسمى، يربط بين امامين، الامام موسى بن جعفر صلوات الله وسلامه عليه باب الحوائج، وعند اخواننا ايضا الامام الاعظم ابو حنيفة. ان شاء الله ماكو فرق. حلو إن العيد يكون موحد. ان شاء الله. إن شاء الله. ان شاء الله القلوب متوحدة ايضا. إن شاء الله القلوب متوحدة دائما. يحفظ الاسلام، امه محمد كلها. فرحان لأن العيد يجمع الكاظمية ان والأعظمية. شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله.